هاي يا جماعة، أنا عالية. للأول مرة يشوفني، أنا بنوتة ومتجوزة وعايشة في كوريا، وبحاول من القناة دي أبين لكم الثقافة الكورية وكل حاجة خاصة بكوريا. فلو مهتمين بالموضوع ده متنسوش تعملوا سبسكرايب واللايك، وطبعا كومنت لأي موضوع عايزين نتكلم فيه، وشير لأي حد مهتم بنفس الموضوع. وبس كده، يلا نبدأ الفيديو. المفروض كده وصلنا ايكيا، طالعين اهو. صور لكم من جوه ايه اللي فيه وكده، وهنشوف ايه اللي هنعمله وايه اللي هنشتريه. 이용해 보시고요. 쇼룸에서는 노란색 가방 이용해 보세요. 계산은 20번 구역에서 1층으로 내려가세요. 자, 1번부터 20번 구역까지 쭉 둘러보시고 계산은 20번 끝 구역에서 1층으로 내려가세요. 자, 이렇게 계산 I'm talking about this kind of 계산은 things. 20번 끝에서 1층으로 내려가세요. I love this kind of. Oh my god, lots of viewer. Some people make them for them children. He looked like, teacher who was giving. Oh my god! Wow! Oh my god, this is really beautiful. اخيرا الاوردر بتاع ايكيا وصل. تعالوا نشوف فيه ايه، وتعالوا ده لسه ما فتحتوش. قلت افتح الفيديو وافتحه معاكم. هو حاجات مش كتير قوي، هو ده اصلا هيبقى فيديو عباره عن فلوج صغنون كده. ده جوله في ايكيا ما يعديش 3 دقايق، وفتح الصندوق وبس كده. فيلا نبدا الفيديو. قصينا الجميل ونفتح الكرتون. فاشله في المواضيع دي. هقلب اعمل مقص كأنه سكينة. Two 2,000 years later. يا جماعة طبعا عمالة بخطوط في ايه؟ في ايه بجد؟ انا قلت القدم نشتريها من هناك ولا برضو لسه ذكية، لسه يعني في نقص. تعالوا نشوف احنا جبنا ايه. اول حاجة ايضا عشان بيحب الكوميك بوك والكلام ده، فهو جاب الاسترش ده. الحاجات كلها، وبعد كده اوريكم حاجة حاجة. اول حاجه هتكلم عليها الاستورج ده. هو جايب الكتبه او اي حاجه نحط فيها حاجات، عشان انتوا شايفين اول حاجه الاستورج ده. هو المفروض ادم بيحب يجمع الكوميك بوكس والحاجات دي،
فهو اشترى الاستورج ده او نحط فيه اي حاجه. هو بيبقى ليه غطا كده، هو كبير مش صغير يعني، بصوا قد ايه يعني، هو اللي اساسا اللي كبر الكرتونه ده جبناه ب$22 يعني، ممكن يكون داخل في 600 وحاجه او كده. هكتب لكم الاسعار بالمصري وبالكوري على كل حاجه. فده اول حاجه جبناه، وخامته حلوه قوي يا جماعه يعني، بجد حلو قوي، وحلو ان انتوا تخزنوا فيه حاجه او كده. بس هو اوفر شويه على فلوسه، بس هو ادم عايز يحافظ على الكوميكس بتاعته قوي فاشتريه. تاني حاجه جبتها هو المضرب بتاع النسكافيه ده اهو. شفت كذا فيديو بنوته بتتكلم على ان شفت كذا فيديو ان بنوته بتتكلم على ان المضرب بتاع ايكيا احلى حاجه. فانا الصراحه جربت قلت اجيبه عشان ادم بنشرب قهوه كتير وكده، فالموضوع ده كان يعني مهم بالنسبه لنا قوي. فهشوفه واحط له حجره كده، بشوف مش عارفه الحجره اللي عندنا تنفع ولا لا. تقريبا عايزه حجره كبيره، الحجره اللي عندي مطلعتش نافعه، فهشتري له حجره بقى واشوف هو عامل ايه. فبس كذا حد شكر فيه واتمنى الصراحه عشان انا محتاجاه قوي بجد. تالت حاجه جبتها حاجه شويه للفيديوهات. انا عندي مشكله ان انا ما عنديش ديكور في الاوضه خالص من ساعه ما جيت، وانتوا شايفين الاوضه ما فيهاش ديكور. فانا وادم ابتدينا شويه يعني نجيب ديكورات وكده، ونشوف الاوضه بتاعتنا يعني هيبقى شكلها حلو في ايه. فجبنا دي شد السنة والله يعني. بس المهم ابتدينا جبنا البتاع الصغننه دي، وجبنا ان احنا نحط فيها الورد ده. ريحته حلوه قوي يا جماعه، ريحته توت. جبنا ان احنا نحط فيه الورد ده ونحطه كده، بيدي شكل حلو وريحه حلوه. اصل انا كنت عايزه اجيب كاندلز، اما ادم قال لي لا احنا خايفين نولع في الدنيا وكده، فعمل لي دراما كده. بس الصراحه يعني في الاخر استقرينا، يعني اخيرا استقرينا على حاجه، استقرينا على ده. وبس كده دي الحاجات اللي احنا جبناها، ودي الحاجات اللي احنا جبناها لحد دلوقتي. في حاجات تانية نجيبها نعمل لها اوردرات بقى، فلسه مقررناش. بس دي الحاجات اللي احنا جبناها دلوقتي. واكتبوا لي في الكومنت ايه اكتر حاجه عجبتكم، وايه الحاجات اللي انتوا عايزين نشتريها واعمل عليها ريفيوز وكده. وبس كده، وبحبكم قوي، باي باي.